السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم من جديد في تاني خطوات الحكومة لرفع الدعم وزيادة الأسعار. رسميا الحكومة تعلن موعد زيادة أسعار تذاكر كافة القطارات وتصريحات هامة من وزير النقل. تعالوا نتعرف على التفاصيل. أكد الدكتور هشام عرفات وزير النقل في الحكومة المصرية بأن الوزارة ممثلة في هيئة السكة الحديدية قد تقدمت من خلال التقارير الدولية 16 مركزا، حيث أنها كانت متأخرة منذ عامين، مشددا على كون الفترة الماضية قد شهدت زيادة التصنيف نتيجة تطوير وتحسين البنية التحتية وإنشاء برجين للإشارات، برج مغاة وبرج كفر زيات. وبالحديث عن أسعار التذاكر والقطارات، قال الدكتور هشام عرفات الرئيس السيسي قال ما فيش زيادة أسعار للقطارات قبل 2020. لازم الناس تشوف العربات والجرارات الجديدة وتحسين الخدمة. وأوضح عرفات وزير النقل بأن تطوير القطارات والعربات هو أولوية بالنسبة للوزارة، وذلك حتى قبل زيادة أسعار التذاكر، مؤكدا بأن الفترة المقبلة سوف تشهد قيام الوزارة بعمليات تطوير موسعة في المحطات بمختلف المحافظات، لافتا إلى أن كون هذا الأمر قد يحدث خلال النصف الثاني من العام الجاري. نتمنى دائما التقدم في الخدمات وجميع الخدمات وطرق المواصلات، وخاصة القطارات، لما تمثله من أهمية كبرى لشريحة كبرى من الشعب المصري، وبعدها يتم الزيادة مفيش مشكلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.